ساد يعني ما يصير هيك، يعني منطقتنا شارع شطوله شعرفه لا بي طسه لا بي هاي، يعني هي السيارة ما نخلوا لها دبلات، يعني ما يصير هذا. هاي نقطة. نقطة ثانية، يعني هسه احنا من نراجع دائرة، مثلا دائرة المرور، اسال هسه هذا صاحبي. يا اخي، هسه شنو يعني؟ احنا نروح بشرفك المرور؟ احنا انا اصدقاء ما عندي، انا ماكو هيك. انا اروح حتى اتعرف على ناس، اشوف ناس جدد. هذا يعني تروح تلقاهم مكملين المعامله. المن رايح؟ حتى احنا بيتنا هنا، بيتنا اريد اشرب ماي مالح، كله ماي حلو، ماي RO، يجينا بالحنفيه كله ماي، ما لعبه تروح، والله لعبه تروح. يعني خطيه صار بيهم سكر من الماي الحلو، لان كله ماي حلو يصب، يريد بس يذوقون الماي المالح ماكو. زين، هسه عندك الكهرباء ما تنطفي، 24 ساعة ما تنطفي، يعني البيت جرش. بردنا. هسه احنا طلعنا قلنا يا الله شوية الجو حار، يعني ما يصير هيك استاذ. احنا ناشد من يعني هسه اروح للدائره مالت الجوازات، يقولوا لي المن جاي انت؟ بس تفكر بينك وبين نفسك تريد جواز، احنا ندق الباب ونعطيك. يعني ما يصير هيك استاذ. بس اكو شغله استاذ، بس اكو شغله بالنسبة للمدارس، يعني المدارس الحكومية يعني تارسه المنطقه، يعني منطقتنا بيت ثلاث مدارس ابتدائيه، ماكو هيك شيء. ادور لي على مدرسه اهليه ماكو، يعني التعليم خرب هيك. يعني التعليم ان شاء الله راح ندفع فلوس، رواتبنا زايده، وين نوديه؟ يعني هسه طالعه جديده، هسه يركضون وراك، تعال الا تتعين، وين؟ بالنفط، و4 ملايين راتب. يا اخي ما اريد اتعين، ما اريد اتعين، قوة هي. هسه السياره. طيب العفو، ممكن اذا تعينتوا مثلا شنو راح تسوون بالراتب؟ يعني انا.